اجي نشوفوا المسيرة الخضراء مجموعين، نشوف الوالد واش vrai كان مشارك ولا غير طالقها. واولاد البلاد، عافاكم، شكون المدير هنا؟ كان بحمت على الوالد. خوتي، جا الوقت فين نزهاو مع جدودنا، راه المسيرة هادي. صبروا شويه، وبغيت نطلع كاميو تا انا. ونسيت الوالد الخوت، انا فوق logistique ديال المسيرة VIP. واه هادشي بزاف الخوت. عمي، منين جيتي للمسيره؟ من فاس، جيت بكري ومبكر وخا ركابي ما بقاوش. خويا، اش كدير هنا في المسيرة فوق؟ انا نغني والوطنيه تغني معايا. اش كتسمع في راديو؟ باغي نعرف واش وصلنا ولا باقي. كيف ما غشتو معايا، غير ال good vibe مع هاد الناس الدراوش. سلاو معايا، ناضيين ناضيين، حب الوطن زايد عند هاد الناس. Sad news، mais هو كلشي ضرب في zéro وتا حاجة ما تحررات في هاد البلاد. ليل دابا، الطريق كان طويل بزاف ديال بصح، عاد زيد عليه نقص في التغذيه. غنخليكم دابا الخوت، دورتكم شوية في المسيرة الخضراء، الحدث التاريخي اللي عمرنا نساوه.